أهلا وسهلا بحضراتكم. ميعادنا مع الفيديو اليومي اللي بيخص نادي الإسماعيلي، وفي الفيديو هنتكلم عن بعض الأمور اللي بتخص نادي الإسماعيلي وبعض الأخبار مش هنقدر نقول حصرية قوي، ولكن بندردش شوية عشان حضراتكم تكونوا على دراية كاملة بكل الأمور اللي ليها علاقة بالنادي الإسماعيلي. ولكن خلينا قبل ما نقول أي حاجة نصلي على النبي محمد ونذكر الله، وأكيد طبعا ما ننساش إن حضراتكم تدوسوا لايك للفيديو، ولو أي حد مش مشترك في القناة يسعدنا إن هو يشترك فيه. طبعا قبل ما نبتدي ونخش في المواضيع الفيديوهات بتاعتنا، أكيد حضراتكم مستنيين إن أنا أطلع أرد وأتكلم على التجاوزات والإهانة اللي حصلت في حق. ولكن خليني أقول لك إن امبارح قاعد عادي لقيت أكتر من حد باعت لي وبيقول لي إن في حد على اليوتيوب وقناة بتهتم بأخبار النادي الإسماعيلي يعني جاب سيرتك وذكرك وتجاوز، وإن الموضوع بصراحة يعني مش مقبول. فقلت للناس ابعتوا لي اللينك ودخلت شفت الفيديو. الحقيقة يعني أنا خليني أقول لك إن أنا مش قادر أفهم بجد والله العظيم، يعني أنا دخلت الخناقة ليه؟ أنا إيه اللي عملته عشان إن أنا يتم التجاوز في حقي والإهانة بشكل أنا ما أقبلهوش نهائي؟ ولكن خليني أقول لك حتى لما أنا قاعد مصدوم، هل إحنا مفروض إن إحنا جمهور لنادي الإسماعيلي بنخاف على بعض؟ هل إحنا جمهور لنادي الإسماعيلي عندنا الرفاهية إن إحنا نطلع نقطع في بعض وإن إحنا نطلع نتكلم بالشكل المهين ده؟ الحقيقة ما كنتش قادر أفهم يعني ليه إحنا بنخش خناقة، وأنا حتى أنا عملت إيه؟ طبيعي إن أي حد أكيد ما بيبقاش عنده قبول، يعني الناس كلها هتقبله، ولكن في اللي بيحبك أو في اللي ما بيحبش يتابعك، وأنا متقبل والله العظيم كل الآراء دي، لأن أنت استحالة إن أنت تقنع كل وجهات النظر أو إن أنت تجمع على حب الناس كلها. أنا الحقيقة بجد والله العظيم مش قادر أفهم إزاي أنا يتم التجاوز في حقي بالطريقة المهينة والطريقة البشعة دي. حتى إيه اللي أنا عملته إن أنا يوصل بيا الحال إن ألاقي واحد بيتكلم عليا بالأسلوب ده؟ اللي أنا فهمته إن هو يعني الراجل بيقول لك إن أنا بضحك على الناس وإن أنا عايز مشاهدات وإن أنا عايز مشتركين، وإن أنا كتبت في العنوان إن الفيفا بيقبل استئناف النادي الإسماعيلي. هو للأسف مش قادر يفهم إن أنا بتكلم على استئناف الإسماعيلي بخصوص اللاعب كارميلو، بدليل كمان إن أنا حطيت صورة كارميلو على الصورة اللي بره من الفيديو، فبالتالي أنا ماليش علاقة خالص بموضوع القيد والفترة التأديبية على النادي الإسماعيلي. لو هو مثلا دخل وتابع الفيديو للنهاية وشاف إن أنا بتكلم على كارميلو هيعرف فعلا إن النادي الإسماعيلي قبل استئناف اللاعب. وأنا أتحدى، وخليني اقول لك كمان ان هو اتكلم في الموضوع ده بعد كده وقال ان احنا النادي الاسماعيلي قبل استئناف كارميلو. فهي الفكره نفس الموضوع اللي انت اتكلمت فيه انا اتكلمت فيه، ولكن انا اتكلمت فيه قبلك وسبقتك. ما علينا خالص. فكره ان انت بتتكلم على المشاهدات وان انا بضحك على الناس، خليني اقول لك لما انا قلبت عنده كده في القناه اشوف الراجل ده بيتكلم في ايه او عايز ايه مثلا، فالصوره اللي حضراتكم شايفينها دي بيتكلم ان النادي الاسماعيلي تاهل لنهائي الرابطه بعد في خطا اداري من سيراميكا كليوباترا. فده برضو بيبين لك ان مين اللي عايز المشاهدات ومين اللي عايز المشتركين. وللاسف كانت الوقت ده الصفحات كلها بتاعت جمهور نادي الاسماعيلي اتكلمت في الحته دي وقالت ان اللاعب ده اخد 3 انذارات. الحمد لله وبفضل الله احنا ما اتكلمناش نهائي في الموضوع ده لان عارفين ان موقف سيراميكا كليوباترا بسيط. فانا بس بوريك اهو قدامك زي ما انت شايف مين اللي عايز المشاهدات ومين اللي بيلعب على مشاعر الجمهور. دي نقطه انا مش هتطرق ليها او انا مش عايز اخوض فيها كتير عشان برضو ما اطولش عن حضراتكم وحضراتكم تزهقوا من الموضوع ده. ولكن خليني اقول لك بس احنا كناس بنطلع نتكلم على الشاشة، اهم حاجة واللي بيميزك هي سمعتك وهي اسلوبك وهي طريقتك. فانت من المفترض لو انت مثلا في خلاف معايا ممكن تتواصل معايا وممكن نتكلم بكل ادب واحترام، وليه ما نكونش اصدقاء؟ وليه ما نطلعش نعمل بث مباشر مع بعض ونعمل بودكاست ونتكلم على النادي الاسماعيلي طالما احنا الاتنين مهتمين بنفس النادي ومهتمين ان احنا نغطي اخبار النادي الاسماعيلي؟ ليه ما نبقاش ايد واحدة ونعمل زي جمهور الاهلي والزمالك ونكبر صفحات بعض؟ انما فكره ان انا اشوه وان انا اكسر وان انا اغلط وبتاع، الموضوع ده تماما مش هيفرق معاه. ولكن انا مقدر ان هو خايف ان انا هعديه من عدد المشتركين، وهو خايف ان انا رجعت تاني على الساحه. موضوع تماما والله العظيم بجد المفروض ان احنا نحب الخير لبعض، يعني انا مقتنع تماما. تاني نقطه اللي عايز اقولها وهي ان المفروض ان الواحد تربيته وبيئته في البيت لازم وانت بتعبر عن غضبك او انت بتعبر عن استيائك من حد لازم تتكلم باسلوب محترم، لازم تحترم الناس اللي بتتفرج عليك، ولازم تخلي الناس تقنعها بالكلام اللي انت بتقوله. مش هتكلم تاني في الموضوع ده، ولكن خليني اقول لك ان قسما بالله انا بشكر كل الناس اللي ردت في التعليقات عنده واللي جابت حقي واللي ردت غيبتي، والناس والله العظيم انا متشكر ليكوا جدا جدا
على اللفتة الجميلة دي من غير قسما بالله ما اقول لحد اي حاجة، ومن غير ما اعرف ان الناس ردت وان الناس جابت حقي منه. يعني انا الحقيقة بجد والله العظيم شكرا ليكم، وهو ده اللي احنا عايزين نقوله، وهي دي الرسالة اللي انا اصلا المفروض اديها، ان انا لازم اكسب احترام حضرتك، ولازم نتقبل وجهات نظر بعض، وما ينفعش ان احنا نطلع نشوه ونجرح في بعض ونغلط في بعض. امال احنا لو نادي الاهلي مثلا او الزمالك بنشجعه وعندنا بقى كل يوم خبر هنطلع نولع في بعض؟ رسائل دعم ورسائل حب بصراحة شفتها، وكمية انتقاد للشخص ده، وان الناس رافضة تماما كل اللي عمله. زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي على الشاشة انا جايب لكم كلام من التعليقات اللي موجودة على الفيديو عنده. كل الشكر والتقدير والاحترام لكل الناس اللي بتابعنا، واهم حاجة ان سيرة الانسان وسمعته تكون طيبة. واتمنى ان شاء الله ان احنا نكون عند حسن ظنكم مرة تانية وتالتة وعشرة. متشكر لحضراتكم جدا على رد الغيبة، وانا بتكلم عن نفسي، انا مش هقبل نهائيا ان حد يهني بالمنظر ده، مش هقبل نهائيا ان حد يكون مغلول مني وعنده حقد بالشكل ده. احنا مكملين في طريقنا لنادي الاسماعيلي، وبوعد حضراتكم ان دي اخر مرة هتكلم فيها عن الشخص ده، ومش هنتطرق تاني للموضوع ده. وانا وعدكم ان شاء الله ان احنا هنتكلم في الاسماعيلي زي ما احنا مكملين، ولكن وجب عليا ان انا اطلع ارد، وكل واحد ياخد الحجم اللي يستحقه مرة تانية وعشرة ومليون. شكرا لكل جمهور نادي الاسماعيلي. تعالوا نروح لاول موضوع معانا، وهو لاعبنا الناشئ ابراهيم النجعاوي، واللي بينضم لمنتخب مصر 2008 وده في شهر 7 القادم. خطوه كويسه جدا ان لاعب النادي الاسماعيلي الناشئ بينضم فيها بشكل مستمر وكل تجمع لمنتخب مصر 2008، وده بيدل ان اللاعب عنده امكانيات كويسه، وان اللاعب في كل تجمع لمنتخب مصر بيتم استدعائه من نادي الاسماعيلي. طبعا زي ما احنا شفنا اداء ابراهيم النجعاوي في اول مباراه يشارك فيها قصاد طلائع الجيش في الدور الثاني، وان الكابتن تامر مصطفى اعتمد عليه بشكل اساسي في المباراه، واللاعب الحقيقه ادى اداء رجولي وبطولي في الملعب، وان اللاعب بصراحه اثبت ان هو مش خايف، واثبت ان هو جدير ان هو يلعب للنادي الاسماعيلي ويلعب كمان بشكل اساسي. واكيد كلنا مش هننسى الكوره الاخيره في اخر دقيقه من المباراه اللي طلعها من على خط المرمى وطلعها بشكل فدائي جدا، ولكن الحقيقه كان في علامات استفهام كبيرة جدا على كابتن تامر مصطفى بعدم استدعائه او عدم مشاركة اللاعب مرة تانية مع النادي الاسماعيلي. والحقيقة كمان انا هنا بشكر اهل اللاعب، لان اكتر من مرة كان في حد من جمهور نادي الاسماعيلي بيحبوا ان هم يتكلموا على الموضوع وان هم يهاجموا الكابتن تامر مصطفى، ولكن اسرة اللاعب تدخلت وقالت ان احنا مش عايزين نخش في الموضوع ده، خلاص الموسم انتهى، وان شاء الله احنا بنفكر ومركزين مع النادي الاسماعيلي في الموسم اللي جاي. كل التوفيق والدعم للاعبنا ابراهيم النجعاوي، وان شاء الله يكون واجهه مشرفه للنادي الاسماعيلي مع منتخب مصر، وان شاء الله الموسم اللي جاي نعتمد عليه بشكل اساسي، وباذن الله يكون اضافه لنادي الاسماعيلي في الملعب. تعالوا نروح لموضوع تاني وهو مهم، وان نادي الاسماعيلي قدر ان هو يجدد عقد ناشئه محمد سمير كوتا، وده لاعب مواليد 2007. خطوه مميزه ان نادي الاسماعيلي حاول يحافظ على الناشئين المميزين اللي عنده، وان احنا بنشوف بقى النادي الاسماعيلي ما بيركزش مع اللعيبه الصغيره، وبالتالي اللعيبه بترحل من النادي الاسماعيلي، وبالتالي بنشوفهم بيتالقوا مع انديه تانية. ولما تيجي تقول اللاعب ده حلو واداء كويس، تعرف ان اللاعب ده مش من ناشئين النادي الاسماعيلي. فخطوه كويسه ومميزه من اداره النادي الاسماعيلي انها بتجدد عقد اللاعب، وخصوصا ان كل وجهات النظر في اللاعب بتقول ان هو لاعب مميز، وان هو لاعب هيكون اضافه للنادي الاسماعيلي في المستقبل، وان هو بيأدي اداء كويس واداء ممتاز مع فريقه 2007. نأمل ان شاء الله ان اللاعب يكون اضافه ويكون مميز للنادي الاسماعيلي. محتاجين منه ان هو يركز وان هو يتألق ويثبت نفسه، وان هو جدير بلبس تيشيرت نادي الاسماعيلي. كل التوفيق للاعبنا محمد سمير، وكل الدعم ليه ان شاء الله في الفتره اللي جايه. زي ما احنا عارفين ان نادي الاسماعيلي استقال من مجلس ادارته الكابتن محسن عبد المسيح والدكتور محمد جمال، وان المده القانونيه للاستقاله خلاص خلصت، وبالتالي اصبح الاثنين اعضاء دول خارج اسوار النادي الاسماعيلي. خليني اقول لك ان اللائحه الخاصه بالنادي هتفتح مجال الترشح للاثنين من اعضاء مجلس الاداره، عضو فوق السن وهو مكان الكابتن محسن عبد المسيح، وعضو تحت السن مكان الدكتور محمد جمال. وزي ما قلت لك ان اللائحه الخاصه بنادي الاسماعيلي هتفتح باب الترشح لعضويه مجلس الاداره، وزي ما انا قلت لك في فيديو قبل كده ان مجلس الاداره ما عندوش النيه ولا الرغبه في الرحيل، وقلت لك كمان من كذا فيديو ان الناس هتبدا
تبدأ تطرح الترشح بالنسبة لعضوية مجلس إدارة النادي الإسماعيلي. بالفعل في ناس موجودة في إسماعيلية بتجهز نفسها للترشح لعضوية مجلس إدارة النادي الإسماعيلي، وإن النادي الإسماعيلي هيدعو الفترة اللي جاية عشان يتم انتخابات على مقعدين بالنسبة للأعضاء اللي قدموا استقالتهم من خارج النادي الإسماعيلي. يعني احنا الفترة اللي جاية هنشوف ان النادي الإسماعيلي هيدعو الجمعية العمومية لانتخاب مقعدين مكان الاثنين الأعضاء اللي استقالوا. الحقيقة وضع مأساوي جدا بتعيشه إدارة النادي الإسماعيلي، ومعرفش الناس اللي هتترشح دي هل الناس دي هتكون إضافة للنادي الإسماعيلي؟ يعني أنا لما الناس دي تترشح وإن هي نفسها بقى تخش جوه نادي الإسماعيلي، هل الناس دي هتقدم فكر وهتقدم دعم مادي للنادي الإسماعيلي؟ هل الناس دي هتقدر تحدث الفارق وتعمل طفرة جوه نادي الإسماعيلي؟ الحقيقة أنا ما عنديش فكرة ومش عارف الناس دي هتتصرف أو هتعمل إيه، ولكن خلينا نشوف الفترة اللي جاية ونسمع برامجهم الانتخابية. هل الناس دي أحق وأقدر إن هم يكونوا موجودين جوه النادي الإسماعيلي ولا لا؟ الموضوع الأهم واللي بيشغل كل جمهور نادي الإسماعيلي، والحقيقة بعض الناس كانت بتسأل وبتقول إن من المفترض إن الفيفا يرد على النادي الإسماعيلي يوم الخميس. الحقيقة أنا مش عارف الناس دي جابت الكلام ده منين، وإزاي الناس قالت إن الفيفا هيرد على كلام النادي الإسماعيلي يوم الخميس. معرفش الناس دي عرفت منين إن هو تحديدا يوم الخميس. زي ما أنا قلت لك أكتر من مرة إن القرارات اللي بتصدر من الفيفا مفيش حد يعرفها نهائيا، وإن أنت بتتفاجئ في يوم وليلة كده القرار صدر سواء ضد أو مع. فإحنا بنقول إن لحد دلوقتي مفيش حد يعرف بالظبط إمتى النادي الإسماعيلي هيستقبل الخطاب من الفيفا، وأي حد يقول لك إن في اليوم الفلاني والساعة الفلانية ما تسمعلوش نهائي، لأن الكلام ده لا أساس له من الصحة. ممكن الواحد يتوقع في الفترة الفلانية، ولكن هو توقع وليس معلومة، لأن الموضوع بعيد تماما عن أي معلومة أو عن أي حصريات. خلينا أقول لك إن الناس في النادي الإسماعيلي بتحاول تسرب الكلام وبتقول إن هم متفائلين تماما، وكمان بيقولوا بالحرف كده بنسبة 90% الاستئناف أو الطعن أو الخطاب اللي بعته النادي الإسماعيلي للفيفا يتم قبول وفتح القيد للنادي الإسماعيلي. معرفش الناس جايبة الثقة دي منين، ولكن ممكن يكون في مؤشرات أو في معطيات سواء من المحامين اللي مكلفين بمتابعة الملف ده مع الفيفا. ولكن خليني أقول لك إن النادي الإسماعيلي استند في الخطاب اللي بعته للفيفا والاستفسار عن العقوبة التأديبية بإيقاف القيد لفترتين. بالبلدي كده النادي الإسماعيلي عامل نفسه من بنها وبيقول أنت ليه عملتني عقوبة بإيقاف القيد لفترتين، والنادي الإسماعيلي بيقول للفيفا إن المشكلة دي مشكلتك أنت والخطأ ده خطأك أنت. أنا كنادي لقيت إن القيد اتفتح لي، فبالتالي أنا أيدت طبيعي جدا لأني اسمي اتشال من على السيستم. ولكن الفيفا هنا رد على النادي الإسماعيلي وقال له من المفترض إن يكون في خطاب بشكل رسمي من الفيفا يوصل للاتحاد المصري لكرة القدم، وبالتالي الاتحاد المصري لكرة القدم يبعت ويحول الجواب للإسماعيلي برد الفيفا عن فتح القيد من عدمه. وإن الفيفا بيقول لا، النادي الإسماعيلي بيستهبل، اتحاد الكرة كمان بيستهبل، وعشان كده الفيفا عمل عقوبة على اتحاد الكرة، واتحاد الكرة برضه عمل نفسه من بنها وقام محمل العقوبة دي على النادي الإسماعيلي. شفت اللفة اللي أنا بحكيها لك دي؟ وكل للأسف المنظومة كلها هي اللي متحملة خطأ. احنا متحملين خطأ لان من المفترض ان انت قبل ما تأيد وقبل ما تسجل تعرف وتسأل هل التسجيل ده والتأييد ده قانوني ولا لا. ولكن اتحاد الكرة ماشي على هوا النادي الاسماعيلي وسجل وأيد اللاعب، وكان المشكلة ان الفيفا عاقب الاثنين بعقوبة تأديبية على النادي الاسماعيلي وغرامة مالية على اتحاد الكرة. فهنا النادي الاسماعيلي بالبلدي كده بيقول له انا ما كنتش اعرف وان انا لقيت القيد مفتوح. نأمل ان النادي الاسماعيلي يستقبل خطاب بشكل سريع جدا وهو فتح القيد مرة تانية عن النادي الاسماعيلي. كمان في نفس الموضوع ده هاخدك لحتة تانية، وهي ان انت برضو مش عايزك تنسى ان القيد المحلي بتاعك مقفول. يا عم محمد انت بتقول ليه؟ هقول لك ان محمد الطويلة رئيس نجوم المستقبل معاه حكم من المحكمة الرياضية الكاس بإيقاف القيد للنادي الاسماعيلي لحين سداد 75 مليون جنيه لنادي نجوم المستقبل عشان يتنازل عن القضية ويفتح القيد محلي. فالموضوع هنا مش على قد القيد الخاص بالفيفا، لا ده انت القيد موقوف عندك المحلي بشكل رسمي. كمان ما تنساش ان انت لازم تدفع كل الفلوس وتسدد كل الغرامة عشان تاخد التصريحات عشان تشارك في الدوري المصري الموسم اللي جاي. الموضوع هيكون صعب جدا، ولكن يعني احنا لما نخلص من الهم الاكبر وهو الفيفا والعقوبة التأديبية لفترتين ساعتها نقعد مع محمد الطويلة. وللعلم في اكتر من حد الفترة اللي فاتت اتكلم مع محمد الطويلة رافض تماما وبشكل قاطع ان هو يقسط الغرامة
الغرامه وطالب ان هو ياخد الفلوس كامله ومفيش اي مجال للمناقشات. نتمنى ان شاء الله ان الامور اللي جايه تكون افضل واحسن للنادي الاسماعيلي. في مشاكل كبيره جدا جدا قصاد مجلس الاداره، ما عنديش فكره مجلس الاداره هيتصرف فيها ازاي او هيعمل ايه، ولكن انا كواحد من محبي النادي الاسماعيلي ما عنديش اي ثقه تماما في مجلس الاداره. الوقت بيجري، الانديه كلها بتدعم، وللاسف كل التأخير ده ضد مصلحة النادي الإسماعيلي. نأمل إن شاء الله إن إحنا قريبا نسمع خبر مفرح، وهو فتح القيد عن النادي الإسماعيلي وإزالة العقوبة التأديبية من على سيستم الفيفا، لأن لو النادي الإسماعيلي دخل الموسم اللي جاي بالعقوبة دي أعتقد إن أنت من أول الفرق اللي هتكون هابطة للدرجة الثانية. نشكر حضراتكم مرة تانية على متابعتكم لفيديوهاتنا في النهاية. يسعدنا طبعا إن حضراتكم تدوسوا لايك للفيديو مرة تانية و10 ومليون و100 مليون. ونشكر كل جمهور نادي الإسماعيلي على رسائل الحب والدعم اللي في صالحنا، وإن شاء الله هنكون عند حسن ظنكم دايما، وبإذن الله كلنا خلف نادي الإسماعيلي. احنا الدراويش، انا الاسماعيلي، انا الفن والحرفنه واللعب البرازيلي من ايام رضا وشحته والعربي وميمي درويش، والدراويش هم الدراويش، الدراويش هم الدراويش.